السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في قناة رندة ام معاد، في الصفحة ديال رندة ام معاد. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غادي نديروا واحد دريس خفيف بالعقيق. كناخذوا الحرير ديالنا مبروم على 3 ديال الشعرات، البره ديال الرنده تكون 7 او 9 اللي غتدخل لينا العقيق، والعقيق ما يكونش صغير، يكون العوينات ديالو كبار، يعني يكون 4، حيت غادي نمشيو ونرجعوا في العقيق 2 مرات. كيف ما كتشوفوا بحال هكا اول مرة كندير 3 العقيقات، 2 بلون وواحد بلون مغاير، باش نخدم انا الدريس ديالي بجوج تلوينات. شفتوا كندخل هكا، ناخذ 2 عقيقات، كنشد غير في الثوب، ولكن راه ما كنديرش غريزة، غير كنشد في الثوب صافي. ومن بعد كنرجع في العقيقة الاخرى باش كنثبتها بحال هكا. كناخذ 2 عقيقات جداد وكنعاود نرجع نشد عاوتاني في الثوب، ونعاود نرجع في العقيقة عاوتاني. علاش قلت لكم العقيق ما يكونش صغير؟ حيت ما غيتخدمش ليا فيه هاد الخدمة انني غادي ندخل نمشي ونجي 2 مرات بالبره وبالحرير. يعني الخدمة ديالو ساهله بزاف بزاف. المبتدئات سولوني على عقيق باللوان، كنت déjà دايراه بلون واحد، دابا درتو بجوج الالوان، راه نفس المبدا غير الالوان اللي كتدخلي 2 عوض واحد. وما كنديروش الضربة ما بين وحده وحده كبيرة، كنديروها غير صغيرة باش تجينا هذيك العقيقة كطلع لينا الفوق، باش يجينا هذاك الشكل بحال هكاك صافي. ونعاودو نرجعو في العقيقة ديالنا من الداخل، وكنزيرو بطبيعة الحال باش ما يكونش لنا شي فراغ، كيبقى لنا الحرير شايط لينا من الجناب. شفتو كيدخل لينا بسهولة البرة ديالنا. ديما قبل ما تبداو الخدمة تيستيو البرة واش تدخل لكم العقيق مزيان، عاد باش تبداو، باش ما تبداوش وتلقاو راسكم ناقصه لكم تعاودوا ترجعوا تقلبوا على بره جديدة. هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف ساهل. المبتدئات اللي يلاه كيتعلموا، ولا حتى اللي كتبغي دير غير شي سميطه هكا بالعقيق في الكم وفي القب، راه ساهله في الخدمة ديالها. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، والسلام عليكم في الفيديو الجديد ان شاء الله.